اي هذا خوش زبون. لك هلا حبيبي، اهلا وسهلا بك. عيوني وقف، خل افتح لك الصندوق. اطلع هسه يلا. دير بالك يا معود. لك حقير، شنو هالسياقة التعبانة هاي؟ سوق مثل الاوادم. قوم اخويا، قوم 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 حجي، تعال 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 اخويا تعال. الا شوية كنت اموت. اشكرك كثير، ممنون من عندك. اخويا ترى عزرائيل قبل شوية فات من يمك، كنت راح تموت. هذا مو حادث احتياطي عبالك. شنو خير، عندك شيء انت قصديك؟ لا عدو شنو، انا جيت الحين على مود شغل، انا رجل اعمال، رجل اعمال. اي افتهمت. يلا زين، وين تريد اوديك هسه؟ وين تروح؟ انت شو اسمك يا وليدي؟ انت انقذت حياتي. سنان كايا اني، واني احسن سايق هنا ببغداد ترى. قل لي وين توصل؟ فندق كريستال. بس لازم اشكرك، انا شيخ النفط، اطلب منك ما تريد، ما يردك الا لسانك. ما اريد غير سلامتك شيخ. والله العظيم والله الكريم اني حبيتك كثير، اني ممنون من عندك. رجاء تعال على الفندق حقي وصير ضيف عندي، اني اريد اضيفك وبعدين نسهر ونتونس سوا. والله اني ممنون منك كثير. كل الزين حبيبي. يلا لعد انت اصعد وانا راح اخلي الجنط مالتك بالسيارة. يلا شو توكل. رئيس البلدية أخلو سبيني. إيه إن شاء الله يكون درس لكم هالشي عارف. إيه طبعا أختي ليلى، بالمرة الجاية ما أقبل بتمثيل أي فيلم قبل ما أشوف السيناريو. شوفوا لحد هسه قاعد يحكي على دور بطولة وتمثيل. صدق سنان وينه؟ يابا اليوم سنان ما راح يجي، لأن لقى واحد زنقين وعنده فلوس قال أفرفره ببغداد، هو ما يعوفه بعد تعرف. إيه ما دام سنان تشلب بهذا لعاد الرجال راح بيها، راح يقعد على الحديدة يعني. الباب يدفعني. أعتذر. مرحبا جميعا. ست هيام. أستاذ نوري، إذا ما عندك شيء خلينا نطلع من هسه، ما أريد نضيع وقت. طبعا عيني. تفضلي تفضلي. سفرة سعيدة عمو نوري. نوري أخوي نوري، أريدك تبيض وجه اليوم. ها المكتبة بأمانتي مو؟ اي المكتبة بأمانتك. شفتوا المكتبة بأمانتي. ها ويلي، اخ جسمي حيل متشنج. حبيب قلبي شيخ، اني لو ادري ابقى بفندق 5 نجوم وبات بيه هيجي دائما انقذ حياتك، ما لي علاقة، الاسبوع كله اني تحت امرك. شو تقول؟ كل يوم اريد اكون هنا. اطلب ايش ما تريد تدلل، وحضر حالك انك توديني، عندي اجتماع بعد شوي. قوم الحين ننزل على صالة الفندق حتى نتونس زين يا حبيبي. طر طر ونرقص معلاية وهز هز. شيخ ترى انت هم من جماعتي ويبدو كلش راح نتفاهم. طبعا ننزل. ايش قلت؟ طر طر؟ شنو ايش قلت؟ الحبيبي طر طر. اي طر طر. نرقص معلاية. نرقص معلاية؟ هز يلا هز. يلا لعد خلي نروح نستانس ونهز هز. يلا. يلا عيوني يلا.